Pour pouvoir créer une table de matière, il faut tout d'abord passer par un ensemble d'étapes. La première étape consiste à définir les styles qu'on va utiliser pour mettre en forme d'une manière standard les titres les titres de notre document. شو معناها الكلام هذا؟ يعني أول étape باش نبداو بها هي احنا باش نحددو quelle est la mise en forme des titres اللي باش يكونوا عندنا في الدوكيمون هذا. Donc احنا بالطبيعة dans un rapport il y aura un ensemble de titres utilisés. Entre autres باش يكون عندنا titre principal اللي هو en général les titres des chapitres. Ensuite قبل كل شيء هذايا معناها التيتر برينسيبال عنده mise en forme particulière. يعني لازم مثلا يكون البوليس نتاعو تكون تايمز نيو رومان، لازم يكون التايم نتاعو 24 اكسيتيرا. دونك وهذا الميز ان فورم هذه باش تتعاود على لي تيتر برينسيبال الكل. اي تيتر نتاع شابيتر اون برينسيپ لازم يكون عنده نفس الميز ان فورم. اون بلوس كيف معناها من بعد في التابل دو ماتيير لازم لي تيتر دي شابيتر يكونوا هما من الاول، معناها هما في النيفو الاولاني يخرجوا لي اول حاجه في كل معناها بعد كل شابيتر في التابل دو ماتيير. ثاني حاجه النيفو الثاني معناها احنا باش نستعملوا لي تيتر اللي بالارقام الرومانيه. دونك كيف لي تيتر نتاع الارقام الرومانيه هذه الكل عندها ميز ان فورم بارتيكولير اللي هي باش تكون باغ اكزومبل تاي 18 ولا تاي 16 etc. Donc la même chose pour les titres اللي مكتوبين بالارقام العربيه واللي تيتر الصغار هذوكم بالكل اللي في الاخر معناها نستعملوهم مثلا A B C etc. Juste une remarque, les indications اللي قاعده نقول فيهم الكل يطبقوا كيف ما في الفرنسي كيما في الانجلي. معناها احنا dans un document écrit en arabe كيف عندنا ارقام رومانيه ومعناها دي تيتر بالارقام الرومانيه العربيه etc. وهو نفس الترتيب نفس لي نيفو etc. وبخلاف لي تيتر بالطبيعه عندنا لو كور دو تكست اللي هما لي باراغراف تكست العاديين كيفاش باش يتكتبوا اون جينيرال بور ان تكست اون عرب بار ديفو نعملوا بوليس اريال ولا تاي 14. bien évidemment l'alignement ديما justifié. اذا كان باش تكتبوا ان رابور بالفرنسي دونك باش تكون البوليس تايمز نيو رومان والتاي 12. l'interligne c'est 1,5 pour tout le document. Alors هذا الكل comment on va le définir وعلاش حكيت عليه قبل معناها في ما نحكي على التابل دو ماتيير. خاطر التابل دو ماتيير كيف ما قلت لكم من الاول لازمها اون بريباراسيون. احنا توا قاعدين اون en train de préparer pour générer une table de matière automatique. لاحظوا اللي التكست نتاعي فارغ juste pour vous indiquer اللي راهو التكست في المرحله هذيا ما عنده حتى علاقه. même si vous avez rédigé votre texte ما تغزرولوش باش تركزوا معايا كان على البارتي ستيل. alors البارتي ستيل وين نلقاوها في المنيو اكاي في الانجلي اكاي هنا في الريبون تاعنا à droite مكتوبه ستيل يعطيك لا ليست دو تو لي ستيل اللي موجودين عندك. دونك هذه سي لا غاليري دي ستيل. فما دي ستيل حاضرين نحنا نجمو نستعملوهم واذا كان احنا نسحقوا الستيل الجدد on peut l'écrire. alors comment on va faire؟ كيف ما قلت لكم اول حاجه باش نبداو بالميز ان فورم دو تكست نورمال يعني الكور دو فوتر تكست الكتيبه العاديه كيفاش باش تكون. ça on va donc utiliser le style normal, on va le définir, qu'est-ce qu'on veut mettre comme propriété pour ce style. Style normalement je suis que le document, donc on va commencer tout d'abord par le modifier. alors comment le modifier? C'est avec le bouton droit et on choisit modifier. باهي احنا شنو نحبوه؟ قلنا نحبو اللي هو يكون times new roman و taille 12 l'alignement justifié. Là, justifié avec un interligne un peu espacé, c'est ce qu'on veut exactement. D'accord, ça c'est pour le style normal. يعني أي حاجة من هكا باش تعود انت تكتبها باش تجيك directement بالميز en forme اللي احنا حددناها. Ensuite, احنا قلنا on va définir les styles des titres. يعني عندنا un ensemble de niveaux et un ensemble de mise en forme à appliquer. قلنا باش يكون عندنا les titres principaux اللي هما les titres de chapitre. لازمنا un style
معناها نخدموا عليه. باهي أنا مثلًا باش نقمّرهم ونسميهم نعطيهم معناها اسم ستيل les titres هاذوكم بالستيل نتاعنا اللي هو titre principal. ما عنديش في الgalerie donc des styles حاجة اسمها titre principal. Alors je peux créer un nouveau style. Pour créer un nouveau style donc معايا هوني عندي la galerie نعمل كليك على الفلاشة الصغيرة اللي فوق منها tirer. Ensuite je choisis créer un style. Directement je clique sur modifier pour modifier tout ça. احنا donc هي معناها محطوطة اسم اللي يجي احنا باش نختاروا titre principal. Alors لهنا كل ما تعملوا une définition de style معناها نتوما باش تستحقوا ماذا بيكم ديما تستعملوا او بلوتو تحطوا في التيتر بازي سور هنا تختاروا aucun style باش هو ما يستعملش الستيل بار ديفو ويستعمل حاجات نتوما ما تفيقوش بيهم يعني هو يستعملهم d'une manière automatique يعني la mise en forme et tout ce qui est en relation avec l'alignement etc. donc les propriétés هذوما هو عنده حاجات حاضرين احنا باش ما نقعدوش ديما مربوطين بالحاجات الحاضرين اللي احنا بطبيعتنا ساعات ما نشوفوهمش. donc on choisit pour chaque style qu'on va utiliser nous-mêmes donc style basé sur aucun style. بعد je définis donc la mise en forme اللي حاجتي بها. en général احنا في l'exemple نتاعنا باش ناخذوا البوليس نتاع لي تيتر des chapitres باش يكون Times the New Roman donc taille 24 c'est gras par exemple et il y aura un espacement entre les paragraphes معناها قداش نحبوا يقعد اسباس قبل التيتر وبعده. donc في فورما باراجراف كيف ما عملت توا نعاود لكم donc فورما باراجراف باش نكملوا les autres propriétés نتاع ستيل هذايا. donc باش نختاروا l'espacement avant et après par exemple c'est 12 et 36 donc يا ما نكتبوهم يا اما نقعدوا نحركوا بالسوري. الحاجه الاخرى اللي ما لازمناش ننساوها انه كيف ما فسرت لكم قبيله لي تيتر برينسيبال باش يخرجونا في التابل دو ماتيير اول حاجه دونك لازمهم هما يكونوا النيفو نتاعهم يكون le niveau le plus haut ou أول niveau c'est-à-dire on choisit لهنا وأنا في paragraphe في النيفو hiérarchique نختار اللي التيتر principal لازم يكون de niveau 1. ok et vous remarquez ici qu'il n'y a rien de modification et il n'y a pas de modification pardon rien n'a changé. علاش خاطر أنا توا قاعدة je définis d'une manière générale d'une manière standard les styles des titres. on va attendre نشوفوا le texte comment on va le modifier. ensuite باش نكمل بنفس الطريقه اللي حكينا عليها على التيتر برينسيبال في لي تيتر الكل باش نعمل التيتر 1 والتيتر 2 والتيتر 3 اللي هما الارقام الرومانيه الارقام العربيه ولي تيتر نتاع بالا والبي والسي ايتترا. donc je vais terminer ça. alors التيتر 1 هو عندي نجم مثلا انا اذا كان انا تيتر يعني الارقام الرومانيه حبيت نعمل لهم ستيل ونسميه تيتر رومان. donc titre roman مش موجود donc je le crée. par contre انا مثلا حبيت نسميه titre 1 عندي حاجه حاضره اسمها titre 1 donc نستعملها directement من غير ما نقعد نبدل. alors modifier بالبوتون droit bien sûr donc خليتها titre 1 ما تنساوش هوني تبدلوا aucun style. باهي ديما لاحظوا اللي هو هنا ساعات يبدل لكم الكولور ايتترا donc احنا نجموا نخليو الكولور اللي هو اختارها ولا نعملوا نوار بار ديفو. la mise en forme اللي حاجتنا بها donc par exemple les grades نجموا اذا كانتوا ما تحبوا سوليني تخلي بالارقام الرومانيه etc etc. donc وما تنساوش ديما في باراجراف حتى لو هو ما فكرناش في التي بي باغ اكزومبل ولا معناها احنا حتى كان نسينا نرجعوا نعملوا موديفيكاسيون ندخلوا الفورما باراجراف ولازمنا نحدوا لو نيفو دو شاك تيتر. donc التيتر 1 لازم يكون النيفو 2 خاطر احنا اول حاجات باش يخرجوا في التابل دو ماتيير هما لي تيتر دي شابيتر هيك علاش هما نيفو 1. الارقام الرومانيه هما الثاني ويقعد لنا ليسباسمون donc en général avant et après les titres ديما فما 6 points. ok et on reprend avec le titre 2.
titre de niveau نتاعو 3. باهي باش نجيو توا للتيتر 3. الوغ في التيتر 3 اذا كان انا افيشيت الليست الكلها نتاع لي ستيل مانيش باش نلقى التيتر 3 دونك جو في لو كريي. لاحظوا هوني اللي هو باش يقول لنا راهو تيتر 3 موجود. ان فيت وي هو لازمكم تحطوا في بالكم اللي الوورد باغ ديفو عنده دي ستيل حاضرين من 1 لل 9 لكن هو ديما يافيشي باغ ديفو يافيشي لنا كان ال 1 و 2. الوغ احنا هوني باش ما ندخلوش في برشا متاهات وبرشا تغييرات باش ننصحكم جست بالنسبه للتيتر 3 كي تكتبوا اسمه اعملوه بلاش اسباس بالطريقه هذه. معناها تيتر 3 لاصقه بعضها كاينكم نتوما فوزيت اون تران دو كريي ان نوفو تيتر اسمه تيتر 3. ما تقعدوش تلوجوا على تيتر 3 نتاع الوورد باش تبدلوه ايتترا. دونك احنا توا نعرفوا نستعملوا لي تيتر نتاعنا وحدنا. ما تنساوش تحطوا اوكان ستيل. دونك هوني سي تايمز نيو رومون بطبيعتها وباش يكون 12 وغرا. ما تنساوش بدلو نيفو هيرارشيك. دونك في الكام تاعنا سي لو نيفو 4. l'espacement كالعادة قلت لكم pour tous les titres ماذا بكم تحطوا 6 avant et après. Voilà, donc on a terminé avec la première étape اللي هي la définition des styles. كيما قلت لكم هوني ما صارناش للنص جملة.